في بالك اللي فما فنان قبل يحبوه العالم الكل، صغار وكبار، واسمه كيفنا؟ شنيا اسمه؟ شاريو باز، سمعت بيه قبل؟ عمري ما ريت شاريو جمعتين عجاليه قزقزو وزيد يتموسط. لا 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 لا، انا ما نحبش، ما نحبوش الزيت، الزيت ما نحملوش امان. لا لا يا سي شارلو على الاخر هكاي. هاي كان هكا تو ندبر كعبات ياغورت وكعبات تفاح ونجي نطل عليك في ال maintenance. بشوي بشوي طيح عاد، بشوي شد frein. اي اي بشوي عاد، لا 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 لا، يا بشوي يقف غادي، بشوي طيح، اي بشوي، امان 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 امان. هر هاي البرويطة تو تكسرت وباش ترصي في براد تاي اخر. سبحان الله، هاو chariot هذا يا غرفور يا mon amour، خرجني من la misère في المرمارة دي بحقور، عيت عيت و j'en ai marre. واش chariot هاك جيت؟ ابعدني.